عليكم السلام أحبتي. أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 696، وهي عن القذارة أصل في دين التصوف. وبدأت مع بداية التصوف، وقام الصوفية بالدفاع عن قذارتهم بالكرامات. احنا الله سبحانه وتعالى هو وحده صاحب التصريف، يعني هو وحده الذي ينفع، هو وحده الذي يضر، هو وحده الذي يستغاث به، ولم يعطي هذا لأحد من البشر. يعني الأنبياء يعني ما فيش نبي يعني يأتي بآية إلا بإذن الله، والآية أو المعجزة بتأتي عشان خاطر الناس تؤمن إلى آخره. ومن ذلك آية القرآن، في يعني آية عقلية متكررة إلى قيام الساعة. فبعض المعجزات أو بعض الآيات أوتيت لبعض الأنبياء دليلا على صدقه، لكن ربنا سبحانه وتعالى هيدي واحد عادي من الناس القدرة على أنه هو يعمل معجزات ليه؟ يعني النبي عليه السلام كان يعني هاجر بجهده الشخصي، وحارب بجهده الشخصي، وانتصر وانهزم برضه بجهده الشخصي. ما كانتش معاه معجزات ان هو، لكما معجزات او كان يعلم الغيب، كان الامور اتغيرت خالص. لكن الموضوع ان الصوفية عملوا يعني جعلوا من انفسهم اولياء بمعنى الاولياء المعبودة، وبالتالي بقى ادوا لنفسهم صفات رب العزة جل وعلا. اذا كان ربنا سبحانه وتعالى يحيي ويميت، وهو يعني الذي يعلم الغيب، فهم اضافوا الى انفسهم هذا وسموها كرامات. يعني ربنا اكرمهم من دون الناس جميعا بانهم يعملوا المعجزات دي. وبعدين بقى استخدموا المعجزات في كل شيء سيء يعملوه. اذا كانوا مش بيصلوا يقول لك والله انا بصلي في مسجد الاقصى، انتوا كده، انا قاعد كده معاكم بس بصلي في مسجد الاقصى. وبقول لك يا راجل، يعني صاحب الخطوه يعني يخطو كده يلاقي نفسه راح في الصين عند جبل قاف، او عند سد اسكندر، والكلام الهلس ده كله. وكان الناس يصدقون هذا لان التصوف تسيد وسيطر على العصر المملوكي. اللي هنا من هذا الموضوع انهم استخدموا الكرامات، ومبكرا من اول ما بدأ التصوف في القرن الثالث الهجري استخدموا الكرامات في تبرير القذارة بتاعتهم. واشتهر رواد التصوف الاول بقذارة المظهر. القشيري له كتاب اسمه الرسالة القشيرية، من الكتب الأساسية في التصوف في بدايته. يحكي القشيري في رسالته أن زيتونة، واحدة اسمها زيتونة، كانت تخدم أبا الحسن النووي وأبا حمزة والجنيد. وفي يوم بات حملة النووي طعامها من خبز ولبن، وكان النووي لا مؤاخذة هو اسمه النوري أو الحسن النوري يقلب فحم الموقد بيده، فأخذ يأكل واللبن يسيل على يده مختلطا بسواد الفحم. فقالت الخادمة في نفسها، زي ما الكرامة القصة يعني: ما أقدر أوليائك يا رب العالمين، ما فيهم أحد نظيف. وبالكرامة تنتهي بقى بإيه الحكاية؟ تنتهي ده اللي بذكره القشيري في رسالته، وتنتهي الحكاية باتهام الخادمة ظلما بالسرقة، وتدخل النووي أو النوري لإنقاذها. ولا ينسى أن ينبه إلى ذلك أنها هي اعترضت على وساخة الأولياء، فيعني اتهمت بالسرقة. فقالت بقى والله لا بقى لا تقولون بعدها ما أغزر أوليائك. فقالت تبت إلى الله. يعني هم القشيري اخترع الرواية دي عشان خاطر يحذر الناس من الاعتراض على قذارة الأولياء، وده يعني مبكرا مع رواد التصوف الأوائل. وبعدين بعد كده التصوف بدأ في الانتشار بالغزالي المتوفى 505. الغزالي هو الذي عقد الصلح بين الفقه والتصوف، بين السنة وبين التصوف، هو لصالح التصوف. وهو الذي يعني اخترع ما نسميه بالتصوف السني. وقام صلاح الدين أبو فيما بعد بفرض التصوف السني في حربه للتشيع، وده احنا تعرضنا له بالتفصيل في كتابنا اللي هو عن نشأة وتطور الأديان الأرضية المحمديين. لكن الغزالي
يعني كان يتكلم بقى عن طهارة الباطن يعني ربنا يجعل الباطن بتاعهم أو القلب بتاعهم رجس، هو يجعل ان القلب لما يؤمن بالحلول والاتحاد وانه متحد بربنا يبقى هذا منتهى الطهارة. بل أصبح في عصر الغزالي من مظاهر الرياء والصلاح أن يتقذر الإنسان في شكله وهيئته. فالغزالي يعد من مظاهر الرياء الديني القذارة في الهيئة والزي. الغزالي طبعا في كتابه إحياء علوم الدين تعرض لموضوعات كثيرة في التصوف، ويجعل من ضمن ملامح التدين عند الإنسان أن يكون قذر المظهر. يقول: أما الهيئة فتشعيث شعر الرأس وحلق الشارب وغلظ الثياب ولبس الصوف وتشميره وترك تنظيف الثوب وتركه مخرقا. يعني بيعترض بقى على بعض الناس اللي كانوا بيعملوا كده عشان خاطر يظهروا ان هم عابدين ومتعبدين وخاشعين، يعني لما يجي بهدل نفسه بهذا الشكل يبقى هو عابد. فالغزالي قال له: لا لا لا، انت كده بتنافق، انت كده بتتظاهر بالتقوى. فالتقوى عنده ان الواحد يبقى شكله عفش لا مؤاخذة وقذر. فبقول لك يعني كل ذلك يرائي به ليظهر من نفسه انه متبع للسنة فيه ومقتد فيه بعباد الله الصالحين. يعني عنده السنة بقى انقلبت، اصبحت ان تكون شعثا مغبرا قذرا، وهو دول بقى عباد الله الصالحين. ثم يقول الغزالي كان بيعترض على الناس اللي هم بيحاولوا يعملوا نفسهم أتقياء بالمظهر السيء، بالمظهر القذر، وبيكتب كده بقى بينكر عليهم في كتابه إحياء علوم الدين. فيقول: فمنهم من يطول المنزلة عند أهل الصلاح بإظهار الزهد فيلبسوا الثياب الممزقة الوسخة القصيرة الغليظة ليرائي بغلظتها ووسخها وقصرها وتخريقها أنه غير مكترث بالدنيا. يعني كان من مظاهر التقوى ان الواحد يخرق هدومه ويلبس الثياب الخشنه ويحط عليها وساخه عشان خاطر يقول لك الناس ده راجل ايه؟ راجل صالح. ده ميزه الصلاح. واراد بعض المترفين الدخول في دين التصوف فاعتبرهم الغزالي مرائين، يعني منافقين، لانهم لم يكونوا صارخين في قذارته. واحد بقى من ولاد الناس كده محترم ويلبس نظيف وبتاع، قال لك ما أبا من ضمن الأولية، فابتدى يوسخ في نفسه. فالغزالي وقف عليه بالمرصاد قال له: لا يا باشا، انت ما تنفعش تبقى وسخ. يقول: شق عليهم الاقتداء بهم، عن أولئك المترفين، في بذاءة الثياب والرضا بالدون، فأرادوا أن يتظاهروا بالتصوف ولم يجدوا بدا من التزين بهم، فتركوا الحرير والأبرسيم وطلبوا المرقعات النفيسة والفوط الرقيقة والسجلات المصبغة. الجماعة الصوفية كانوا يرقعوا هدومهم، وحتى من ضمن طقوس التصوف لبس المرقعة، يعني حاجة تترقع لازم تبقى هدوم بالية. فالناس اللي هم الهاي دول اللي عايزين يعملوا كده فراحوا قال لك نلبس ونرقع هدوم، بس جابوا ايه بقى؟ هدوم حرير. فالغزالي ما عجبوش الكلام ده فاعترض عليهم ويقول لك: وظن احدهم انهم متصوب مجرد لون الثوب وكونه مرقعا. ده عن القذارة قبل العصر المملوكي والقيام بقى بالدفاع عنها في الكرامات وفيما قاله أبو حامد الغزالي. أهلا وسهلا بكم أحبتي برنامجكم الأساس القرآنية وفي قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير وعليكم السلام.